ننوش. لك وصل، وصل الدليفري. يا سلام سلم، يا سلام سلم. تعي شوفي، تعالي تعي شوفي المفاجأة اللي محضر لك إياها، تعالي تعي شوفي المفاجأة. حنا تعي يا عمري، تعي تعي شوفي هون، شوفي عم يستناكي. تعي شوفي، تعالي. يا سلام سلم، يا سلام سلم. يا نوشة، شاي أخضر جبت لك. ما عندك شاي أخضر، جبت لك شاي أخضر. يا عيني يا عيني، هذا شو؟ بندورة مقطعة. وين الكبدة؟ وين اللبان؟ افتحي حبي، افتحي لنا هون شاي أخضر، هذا نوعية جديدة تجربيها بركي. بعرفها هاي. ايه غيرت لها النوعية من يعني هي كانت تستخدم هذا نوع، عرفته؟ فغيرت لها نوعية كمان مشان تجرب. حبي هون ما في شاي أخضر. بلا في حبي، آخر واحد هذا. لا هذا هن خلصوا امبارح، ميمي قالت لي خلص شاي أخضر. ايه افتحي لنا لنشوف الترتيب. شوفي جايب لك كيليين لحم. غير القلوبات حبي، حبي قلوبات. okay جبنا قلوبات، هي قلوبات الدجاج يا جماعة. شوفوا لي هالقلوبات ما احلاهم. هاي بس دخيل قلبك انا. حبي افتحي الخير، الخير ليكو الخير. افتحي، الله يجعل ايامك كلها خير. امين يا رب. افتحي. اي لحم؟ طلعي اللحم والشحم. طلعي. شو بدك اليوم اعمل لك اكل؟ يا عيني عليك. هاي لحمه خروف صح؟ هاي اللحم الخرافي يا عيني عليكي. طلعي. دهن طيبة. كلها مدهنه هي حبي. طلعي. يا سلام سلم. افتحي لنشوف الرزق. يا عيني يا عيني. كثير لحم. هذا لك متسم، ها؟ جايب دسم اليوم. اليوم جايب دسم، شوفوا الدسم اليوم. اليوم في دسم. ميمي حطي الدسم بالبراد لقلك، حطي اللحم بالبراد. زي شو بدي منك اليوم؟ شيء سهل وسريع. شو؟ شوفي لبات الدجاج انا مصي على هي، فترنوا علي تليفون قالوا لي ما في الكمية اللي بدك اياها، أيه. نعرف بطنك كبير فرح نحط لك من غير ماركة. قلت لهم okay no problem. عادي. المهم حبي عندنا كبده الدجاج، اللحمات هدينك، بدي منك كرات اللحم بالبندوره. يعني كباب هندي؟ مو كباب، كرات لحم، ما بدي كباب، كرات مثل ال köttbullar. أيه. okay؟ أيه. اليوم يا جماعة كرات اللحم بالفرن. okay. الله على كرات اللحم. بدي ليكي الصوص بدي اياه حار نار. عم تفهمي علي كي؟ يلا. شو رايك تعمل الصوص انت؟ ما عندي مشكلة. شو رايك؟ ما عندك مشكلة، بس انا عندي موعد بدي اروح هلا. مشكلة. موعد. لازم اروح اجيب سيارتي. انا عندي موعد. عندي موعد جيب سيارتي. كيف هيك اليوم؟ والله التنسيقات مو ظابطة اليوم، التنسيقات تبعك يا عصام. ايش قديش يعني بتروح انت تسافر يعني؟ اخروا هدول هو الطلبيات. روحة جاية. ايه بدي انا ساعة اروح ارجع هلا بين ما استلم السيارة، بدي ساعة اروح ارجع. قصدي انا لازم اكل، كنت جوعان. يا ربي. هدول طاولين حبيبي بدهم تنظيف خير الله هدول، انا ما بخليهم مثل ما خلص انا برايي حبي عن جد. ايه اوصلك؟ عبين ما اروح جيب السيارة، لا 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 حاخذ تاكسي. okay. عبين ما اروح جيب السيارة واجي بكون انا نظفتهم. تكوني انت رتبتي لي اياهم، جهزتي لي اياهم كذا، دغري انا بجي بسيارتي حبي نقتحم هيك الفيلا عليكم. عرفتي؟ قديش صارت الساعة هلا؟ والله الساعة 1:05. موعدي هنيك الساعة 2 لازم اكون. قصدي مو هلا. ما هيصي ما هيصي، اشتحي تعي اشربي قهوة. ما هيص؟ ايه بدي بس لك جوعان ما رح لحق اكل هلا، ما عم تفهمي علي. لا كلب تفاح اللي انت هذا بتحبيه، اللي عم تشتهي عليه، اقسم بالله طيب التفاح، خرافي. مو كثير من التفاح اللي انت بتجيبه؟ بدي بس روح تبلشي، مشان بس ارجع. انت فهمتي كيف؟ ما حدا بيفهم علي. عن جد بفهم. والله ما حدا بيفهم علي. وصلوا هدول، ميمي حطيهم بالبراد. يعني هلا ما اسوي، طيب خلص. حطيهم بالبراد. انا برايي ناجلها لبكرة وخالصه. شو؟ ناجلها. صلي على النبي. شوف انا لبست الكفوف. هلا اذا بتبرد همدي خلص بردت الهمه. لا اله الا الله، ما تبرد الهمه حبي، طولي بالك. حبي بردت الهمه. طولي بالك، عن جد انا عم بحكي لك. عن جد انه انا كيف عم بعمل كل لبات دجاج وانا مالي شربانه فنجان رقم 2؟ روحي اشربي سوي فنجان رقم 2 ميمي. في ليكو بالشغل. تعال تفضل، عم اقول لك في فنجان قهوة. عن جد هلا بس اطلع انا بتبلشوا تنظيف هدول، بين ما بوصل هنيك. هدول كثير بدهم تنظيف، انا ما بخلي القلب مثل ما هو. فاهم عليكي؟ بالنص وبطلع الدم. يا بنت الحلال، بس انا اطلع اركب التاكسي بتبلشي هدول، عبين ما اروح وارجع بتكوني خلصتي انت هدول تنظيفهم. تنظيف وغسيل. يا عيني عليكي. مصفاية وبجهز المقادير. المقادير. يا عيني عليكي. عشان بس تيجي بنعمل الكبده. بدي اجيب سيارتي نطمن عليها دخيل قلبها. دخيل قلبهم قدومي وليومي وصلوا من ال school. دخيل قلبك انا. دخيل قلبه دغري. انبطاح. انبطاح. هلا والله، هلا هلا هلا. برافو شطور. اوه جاب الجاكيت. كفو بابي. فوتي حنا، فوتي حنا. قدومي برافو عليك. دخيل قلبك يا قدومي وليومي جابوا الجاكيت. وفر على ابوه 200 درهم. يا عيني عليك يا كاتبه انت، كاتبه قلتي لي كمان لا، لا، هون. مالي كاتبة. مو كاتبه؟ هذا الجديد. ميمي على طول ذكري مدام. ها هي السكس. خلص اليوم بحط له لزقه. شو يا عمري؟ شطور. تعبان يا روحي؟ طلع نام فوق شوي، طلع طلع ابوك اليوم مبسوط جايبين الجاكيت، طلعوا. دخيل قلبه مشان ما يصير ينسى. تسطح تسطح حبي، تسطح تسطح تسطح، شلحك تسطح. دخيل قلبك شطور انت، big boy. حجيب السيارة اليوم، ها؟ سيارة بابا جاي new، سيارة بابا جاي new. شو يا ماما؟ شو روح نروح. سيارة بابا جاي اليوم، ها؟ okay؟ ليك ليك اخوك. يا عيني عليك. اطلع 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 حبي، اطلع نريحكم. هذا اختصاصه اراضي حبي. غطيك. هذا بيتسطح، احزرها شو بيعمل، انا بفهم عليه. هذا بحب يتبطح. هذا بحب يسطح على الارض ويحط خده على الارض مشان يبرده. تحب تبرد خدها؟ بعرفه انا. ايه نور حافظة الطقوس تبعها. ايه بعرف طقوس. لك دخيل قلبه انا اللي جاب الجاكيت، ودخيل قلبه الشطور اللي كل يوم يجي لابس جاكيته ومو نسيان جاكيته. دخيل قلبه ليوم، ليومي ليومي ليومي. تعالوا تعالوا فرجيكم شو جبت لكم، تعالوا تعالوا فرجيكم شو جبت لكم على السريع على السريع. تعالوا. شلح شلح البوت ماما. هذا شلح، انت شلح. علقين هذا. شلح. ميمي هلا جيبي لي اللزق مشان احط له لادم اسمه مشان ما. شلحوا شلحوا. شلح. حطيت لزقة يا يا عمري. ايه من ال school. يلا تعالوا تعالوا، اشلح البوت، اشلح البوت، اشلح البوت وتعال. لا لا في لزقة. استنى استنى يجي اخوه. ميمي تعال. امبارحة ضحكني ادم، انجرحت اصبعه شوي صغيرة، قام اجى قال لي ماما انجرحت اصبعتي وهيك، قام قلت له تعال احط لك لزقة، قال لي لا لا رح اقول لل miss تبعي، قلت له ليش بتقول لل miss تبعك؟ قال لي احط لك لزقة، قال لي لا بدي اقول لل miss تبعي مشان تاخذني على المستوصف، على المستوصف بالمدرسة ال school. فهن بالمدرسة إذا بصير معهم أي شيء بياخذوهم لون على المستوصف، بس إذا انجرحوا أو هيك، فهو حابب الموضوع. دخيل قلبي. يلا تعالوا تعالوا شوفوا شو جبت لكم، تعالوا تعالوا تفضلوا يا أبطال، تفضلوا. لك أنا في مرة آخذهم شاريين هن أكلات طيبة وأنا مخبي لهم إياها. تعالوا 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 تعالوا. أنا بابا بجيب شغلات للبطن وماما بجيب لكم ملابس. شوفوا ماما جابت لكم ملابس new. هي لقدومي ليومي، هي قدومي ليومي. okay تعال فرجيك انا شو جبت لك انت وياه. تعال تعال شوف، تعال شوف الايج اللي بحبه. هي جاهز. wow في علب، وين العلب؟ هدول هدول قدومي ليومي. حلو حلو. لا اكل. ايه كول خذ خيل قلبك. جبت الجاكيت هلا، ها رضيان عليك انا يا عمري. هاي الثانية، هاي لقدومي ليومي، هاي فيها جوز الهند كثير طيبة خرافية. هاي غير موديل حبي، عادي مشي حالك. هي بيض عيون، هاي بيض سلق. بابا شو حبي؟ هاي ما عنده هيك. هي غير هي بابا، no same. هاي مو same، مو same brand بس هي مو same، عرفت؟ وحدة بيض عيون وحدة. okay؟ هي عندي منها. هي no open، ها؟ هي no open، نسأل بابا وماما أول شيء first، okay؟ يلا go، يلا روحوا استمتعوا يا أبطال، دخيل قلبهم. أنا دارت لي، ايه افتحوها، انزلوا افتحوها تحت على الطاولة، اقعدوا على الطاولة. لا لا انزل انزل اقعد على الطاولة افتح. مبسوط هلا جايب الجاكيت. ايديهم وسخة، لازم يغسلوا بعدين ياكلوا، عادي ما يشلحوا بس يغسلوا ايديهم. انزل غسل تحت واقعد على الطاولة. غسل ايديك بعدين اقعد كول. يلا انزل انزل دخيل قلبك. غسلوا ايديكم. شوي شوي ما شاء الله صحصحوا. ايه لك انا جتني هيك شغله، يا الله كمشت علبة البارفان تبعك ريحتها كثير حلوة. احذري شو. اجتني هيك شغله ببالي انه احلى شيء انه انا اعمل لهم هي بيض عيون هي بيض سلق. ايه عم دخيل قلبهم قدومي ليومي. شطورين اللي ما بينسوا اغراضهم بالمدرسة، بس قلت لي امبارح نسيان المعالق كمان. يلا غسل روح كل شوكليت. لا ليام ناسي المي. الله عليهم الابطال، روح غسل يلا عود كل. جبتها اليوم؟ جبتها؟ شطور. تعطيني بوس تعال. ماما انا اعطيني بوس. انا بدي شيء. تعال غسان هون، فوت معنا، تعال. إيه، مو هون، تعال غسان، تعال. حط. يلا حط، يلا اطلع فوق غسان. لك هذا الكرسي، لحظة لحظة، ارجع ورا، وقف يلا. يا عيني عليك، شو استفدت انت؟ يحرق حريشك. حط لك، حط بس، حط. عمل bubbles. فريك فريك اول. عمل فريك. bubbles ماما. على احلى شيء حط الصابون وراح غسلهم بالمي. ايوه عمل bubbles، بوبلا بوبلا. لا هلا ايديهم بدهم فرش كثير لانه حنجيب المدرسة. مدرسة هلا. ايه عشت عشت نور، كفو والله. يلا قدومي كمان شطور. ايه بس cool ماما لازم كثير نغسل ايدينا بس نرجع. شايف بيحلوا حل هيك هلا. هيك شايف؟ ايوه ايوه. عشان الدودو في مو دغري فيروس بيكون. انت مو حط صابون افتح مي. no. دغري نعمل bubbles بالأول. نعمل bubbles. شوف نعمل bubbles هيك. هلا بعدين نفتح بعدين مي. نغسل ماما. ماما اعمل هيك هيك. ايه يا ماما بس يلا. شطور. اعمل هيك هون واي. ايه شطور ماما. هيك. ماما لانه هي بعيدة. يلا اعمل نونو، اعمل نونو يلا. يلا دخيل قلبهم انا. دخيل قلبهم الابطال. جهز حالي انا لانه لازم هلا كمان شوي واطلع اجيب سيارتي. قلبه انا اللي غسل، قاعد عم ياكل شوكليت. يا عيني. طيب يا حبي، عملت لها قبين والله شطور. يا عيني عليك big boy شطور. قدومي ما خلص قدومي. يا عيني يا عيني عزينة رمضان يا عيني. هي رسماتهم صحيح ما عبرنا لهم عن شعورنا على الرسمات. wow مين راسم الرسمة هي حلوة؟ انت يا عمري دخيل قلبك انا. اوه كتير حلو. لا هون wow انت هون ورا عامل هيك؟ دخيل قلبك انا. يلا روح كل شوكليت يلا. احلى شي لابس نص ملابسه. مو رافع لفوق الشورت. ايه في هنيك اعمل لها قبن الثانية حبي. اعمل لها قبن الثانية. في واحد العاب. ما في لو هيك. ايه يلا افتح حبي، افتح افتحوا يا عمري. خير شو بها ايده؟ كثير متأزمة حبي. والله؟ لازم ورجيني. لازم لازم. ورجيني. متأزمة كثير يا عمري. يا عمري هالنقطة هي. بدي اشوف. يلا عم توجعه. حبي ما فيها شيء بس على فكرة. خلص شو؟ عم توجعه. حبي انا ما بحبه هيك، يعرف انه يلا منزل. ما يفكر فيها شيء. بابا عمري اعمل هيك ما فيها شيء. ال big انت هي مو baby، لحظة شوي هي لزقة حبي baby هي. اعمل هيك حبي. ما في شيء. ما في شيء يا عمري. بدك لزقة؟ عمري والله ما حل عن النور لحطت له اللزقة. حبي متأزمة. هي متأزمة. كثير متأزمة. دخيل قلبه انا، دخيل قلبه. هو كل هذا الشيء. ضحكني بدي احط له كنت لزقة، قال لي لا بدي اروح المدرسة واقول لل teacher مشان تاخذني على المدرسة. صفي لنا سيارتك بمكانها. okay. مكانها هي. لا حبي هي بالنص، يعني وين بدي اجي صف هلا انا؟ بدي اخذ جزداني من سيارتك وتوكل على الله، لانه السيارة التاكسي رح تجي. نروح نجيب سيارتي واخيرا. يلا حبي على السريع على السريع، افتحي لنا السيارة ناخذ قصة التاكسي. هيك وصلت هيك وراح من هنيك ما شافني. ايوه هيك. حبي هو ال GPS بيعطيه هنيك باب الفيلا مو على بعرف هيك هو واقف على باب الفيلا الزلمة. هو يعني. اعطيني. يلا شوف وشك على خير. صفية بمكانها يلا. لا والله okay، شو بدك تعطيني؟ في فن رجاء حتجي سيارة عصام، كل مين صف مكانه رجاء. صفيت السيارة شوي على جنب لأنه امبارحة لما رجعنا عصام صفى بالنص، بنص ال parking، فقال لي بعدي لي سيارتك لأنه سيارتي حتيجي. فهلا أخذت له إياها شوي على الحيط. أنا بالعادة سيارتي بنحطها هون بالأول وبعدين هنيك على الحيط سيارة عصام، بس هلا غيرت، صارت سيارتي هنيك وسيارة عصام هون. أخذت له إياها لهنيك عشان يصف سيارته، رايح يجيبها هلا. أجت التاكسي من شوي وراح على الشركة كرمال يستلم السيارة. واخيرا واخيرا حتوصل. زيارة عصومي، وإن شاء الله تكون مثل ما بده تمام، ويكونوا مزبطينها منيح، لأنه المرة الماضية لما راح قالوا له إنه خلصت يعني وتعال استلمها، فلما راح ما كتير عجبه الشغل، ففرجاهم يعني شوية ملاحظات، بس يعني حرام اعتذروا منه وقالوا له خلص يعني رح نعملها مرة تانية وتعال خدها بعدين. والله طولت، ضلت تقريبا، فلهيك بعت له مرتبة. هون هذا له عادة بضل ساعة بالشوكولا. بغير بيت القمر هذا بيشعل ضوء. يلا. إيه. لا اشتريت. شوف انت تبع ادم، قيسه لشوف، قيسه. يلا فتون والله البنطلون. يلا قوم البس.